جابوني اليوم يا داروها بيا، جمعة تالي قالوا كاميرا مخفية. واي اي يا في القعدة شبني عبدو خويا، خرجوا لي جيمو يا انا طفروها فيا. واي اي داروا complice بداو ينقروا فيا، جاني serveur هو اللي يطبع فيا. اي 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 كي فهمت الحكاية يا الارض لعبت بيا، استناوني في قناة الوطنية. اي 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 بابنا صحة فطوركم. هادو l'équipage الوطنية رانا نوجدو لكم غير جديد مع عبدو والسيموح، يوسف ومهدي وجو الخداعة، الحاج والروجي وزيد معاه الروجي، معاهم الصغير وزيد صغير. واش راه صاري؟ ريح معانا في عرض ستوري. حبابنا صحة فطوركم. جديد تاع عبدو اليوم جاب لنا حبيبنا زهير joueur الحراش l'USMH. ايا ما نطولوش عليكم، نروحو نشوفوا الاحداث مع خويا زهير ال sportif ديالنا. اوه في حيدرة عبد النور، عبد النور شحال عندي ما شفتو. عبد النور les anciens. الاخر هو قال ماشي في supérette صغيرة في حيدره قدام pompe à essence، طلعت حيدره والله. كان في الجول. لا هو بدل. لا السلام عليكم، واش راه خويا؟ ça va؟ بدلنا واسمو، جبنا حاجة باردة، حاجة باردة معليش، خاطر حنا déjà هادي ما نحبوهاش. نعاونك حاجة سخونة قصدي، شفت راني نقولوا باردة. شوف باردة، شفت راهي دايرة حاله. الله يحفظك خويا. لا اسمع زهير ان شاء الله ربيعي ومليح. مليح محمد. يا درا ربحتوا البارح ولا اليوم؟ ربحنا اليوم. مبروك عليكم خويا، ça fait plaisir كاع. انا راني ميت بالشر خويا. خويا خويا. هاي مليح. واش تاكل انت؟ ما شاء الله. يخدم طواجن والله، طواجن مغاربيه جزائرية. لا même خلاص قاعدة شابه. قلت لي سونغي مالا؟ احسن سونغي، سونغي بيسا تفالو بلال. صالح، صالح اللي كان صاحبنا احنا بزاف، نحرقوا على 10 ونروحوا. كنا نزرطيو بصح نهربوا على 10 بزاف، surtout انا وياه. يا خو ما قريناش كاع، والله ما قرينا. والصفة راهي مليحة، troisième اكو quatrième. cinquième. cinquième هايلة. الصفرة ما تلعبش على الهبطة normalement كاع. بصح le premier هو 5 ماتش هكا. هايلة كاع. هي الحالة راهي بالحمي سخونة. الله يبارك يعطيك الصحة. الصحة خويا. واش عندكم؟ زهير راني ميت بالجوع. كول خويا كول صحتك كول. تفضل خويا. كاين حليب، كاين مقبلات مغربية، كاين طاجين دجاج، كاين حمصالي، كاين حمدي، ها؟ كاين كبجة، كاين كبجة، كاين كبجة. نقول لك حاجة تاخذ راي زهير. أنا شتك زهير مليحة، جيب لنا deux plats. واش عندكم الأحسن؟ ياكل كل زهير نتاعك. كلش أحسن حاجة عندكم جيبها هكذا. صحيت خوت عيش. يجوا اسمين بمبان. شكون؟ ناس ملاح مسكين. ندوقو الحمص. دوق دوق ماشي حارة. والله راني كالعادة. كل حميس، كل حميس يا خويا زهير. حميس بالمطلوع واش نقول لك. هاك شوف هذا غير الحميس تبدلت عليك الحطة، مازال طواجن. مانش الحومة يا خير حالة. والله. وين رايحين؟ انا رحلت يعني. ومن بعد نفهمك وين رايحين. داونا la BL. راكش انت في الدار؟ بعتوها تما ولا؟ لا لا لا. او خوك. لا كاين. complet كبير. ما كاينش. كاين جارنا تما. مكريه. مليحة. جارنا. البيعي وساكن هنا الان. شكون؟ البيعي. فلوس عندي. لا وين؟ سيد قال لي وسيد. لوطي اسمه هو. مليح شوية لحمي الصغير. هايك. تاع الدار شغل. انا غير ناكل لا في الدار. راك مبلوجي. سبوندي. نكاش منها. وقتها تلعب؟ ماتش الجاي. هذا الجاي. مع من الماتش؟ مع بن عكنون. هم deuxième. لا deuxième division. ايه هم deuxième بن عكنون. لا تشوفهم هما يكونوا équipe ولا professionnelle. لاعبين ولا professionnelle بعد organisation هكذا. والله ça fait plaisir كاع. قبل واحد نعرفو ما قدرش يخرج من تما. قال والله parce que يقول لك باللي يخلصوا شحال des mois ولا يخلصوا كاع الشهور ديالهم خالصين. والله يلبسوا مليح. احنا الصفراء ضايعة مسكينه. ضايعة، ما هو الصفراء احنا من بكري هكا. هيا الصفراء معروفة. الصفراء بكري كانوا باطل يلعبوا يجوا يخلوك تتفرج وتمتع. صحيت خو. يحفظك خويا. لا لا وجهي. معليش. شابه بصح طواجن الله الله. ايوا احكي لي على الطواجن. انا كي عيط لي producteur هذا قال لي نتلاقاو في انا جيت قبلك parce que دخلت شميت الريحة يا زهير. شميت الريحة دخت على بالك. عندك القو خويا. دخت يا خو. صفرا من البكري كيما قلت لي. شكون président؟ الفقي. الفقي راح واسمو الاولاني. شكون العايب؟ اللي قبله سليماني. كانوا في زوج اخي. لا كان هو تاع الاربعة. شكون تاع الاربعة؟ بغدادي. بغدادي. بغدادي actionnaire. لا ما بقاش راه كاع les actions. الو السلام عليكم. ça va خويا لاباس؟ استاذ صبر عليا 4 ساعات دوك نعاود لك. هاي انا راني خدام دوك 4 ساعات نعاود لك. زيد 4 ساعات وعاود لي. صح اخويا صح. لا جديد هذا. شنو؟ هذا قديم عنده هنا وعنده فوضى. لا الديكور عاودوا بالك عاود الديكور هذا. عنده واحد هنا واحد فوضى ثاني مليح. تاع فوضى معروف. عندهم هنا فوضى. ما شاء الله. حنا ولفنا هاد الماكلة traditionnelle يديروها شغل خيمة. هذا بدل كاع style. Parce que مداري حنا الماكلة نلقاو toujours داخل خيمة. زعما قلت له على الماء هكاك. ما فهمنيش. قلت له جبنا سخون بارد. نحرجو. واش راح نديرو؟ فكرتني في تكتوكه تاع تونس هذه. شلاضه. توانسة يموتوا على الشلاضه هكا. يديروها حارة بصح توانسة. كلش حار. كلش هنا كنا كلهم. صح. تونس ما جاكش contact تونس لعاب ولا jamais؟ مليحة. كنت صغير جاني السعودية من بعد انا قلت مازال. ها معليش راك مع الصفر هذا. اسم ال joueur اللي كان يلعب في الاربعة يلعب في الحلاف شنو؟ شكون؟ دايما يروح لي اسمه يا ما اللي طوطك في الاربعة. حروش. حروش. حسين. عزيز حسين. ناس ملاح والله هو هذا. حبس الحراش. حبس راح. صاحبي انت. هاي لا. لا نعيط له ان شاء الله. هات الخدمة هذه نسحقوا زوج ولا ثلاثة. نعيطوا لحظوش ثاني. او خدم déjà ربيعي. نعيط له. نعيط له. دوك نجوزو. عيط له. لا خليه كي ناكلو. براسك. خليه كي ناكلو خير. وشنو ما تنساش فكرني فيه زعما. لا نعيطوا له غنكملوا لك نعيط له. واش راهي banlieue. تسمع الحومه يا. تسمع. مسمار ما تبدل والو. مازال هي مازال الدار حنا عندنا تما. مازال انتم كان. مازالها وعمي ساكن. انا شيخ توفى غير كيما. على بالي شهر والله الشيخ غير كيما. والله سمعت به سيدي ما عطنت خويا. لا لا الله يرحمه. والله صح سمعت به. والله غير سمعت. مكتوب كان مريض شيخ. ماتوا بزاف في الحومه والله غير. ماتوا كاع حتى واحد. انا والله ماني نهبط بزاف، déjà ما عنديش بزاف الوقت باش نهبط للحومه. دينا طاليانو، دينا طاليانو، امين بوكرما في فرنسا. هو الطاجين هو بزاف بنين. احكي يا عبدو الحلو. نحن خدعنا يا ضرا. الله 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 يا صفرا ما خليتي العقل. الزهير صاير مع الطاجين. مسخر خويا بلال، خويا بلال القراية الخدمة يخليها. النايل الله اكبر بلال النايل. خويا بلال الناو الناو فريد صباح الحومه باطينتنا. كنا نديرو l'ambiance. عادية. غادي نتكل هكا سخون. سخون بزاف. دوق بصح تلقى اللحم ماشي سخون بزاف. حيتبان لك هذاك هو يغلي باك زهير. وانا ان شاء الله ما يطوليش باك في ال plat ديالي. راني ميت بالجوع. انا يا ناكل يا نشارجي. خلي يسخونه بالك. هاو جاب لي صار شنو ندوق. بارك الله فيكم. يا بلا مفاجأة. اوه الله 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 ضربنا بواحد حلو تاعهم هذا. بزاف بنين. كول كول زهير بيد ما يلحق. هو عيط لي دوك قلت له كان زميلي. ذوقتو منها. حنا نحب الحلو. والله ما نحبو بزاف. حنا نحب الحلو كيف نديرو؟ نحب الحلو الاسم باك. تلقى غير العينة وسبه. تشوف العجوز لو كان تسمعني بلي هضرت عليها هكا تربح. تحاوزك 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 زهير. والله تحاوزك. عطاتو ودي سلام. صح الروجي الكواسر. صفراء. جوز خوب. لا معليش ريح ريح. شغلكم. ديسو القطان زهير. صفرة صفرة. تحب سيلفي؟ لا معليش. انت ما عرفتوه. صافي plaisir. زهير كان يتصور. اروح اروح. وشنو انا ريح جات. روح روح. نصوركم ولا دير سيلفي؟ صور. يا روح. ان شاء الله. oui oui. فيها خير فيها خير. والصغير مع زهير. هيا هاك صحيت. هاك معروف زهير. انا العساس في الحومه ما يعرفنيش. l'argent تاع الدخلة. نعرفوك هذاك هو الصح خويا. يحبوا كبار وصغار هكا. يحبوا كبار وصغار. زهير انا عجبني ال plat ديالك. كول كول معايا خويا كول. دابا كان عندي طفله راهي مريضه والله غير موراها. طفله زهير. كاش منها مبروك عليكم. عقوب عليا انا مازال. خويا زهير ربي شافيها طاهوره ان شاء الله طاهوره. صور مع الصغير تفكر بنته. هذه هي ربي شافيها خويا زهير. قبضوا كاع الحم ما ولا ما حبش يجي كاع. خلينا منه. طول لا لا. قال لي كان زمينيت. الباص هاي يوصل لي. كيف زهير؟ ايه تفكرنا ايامات حميد. حميد خو بلال صديقات الله يرحمه. شكون؟ حمينيش باقي. حمينيش كنا نهبلوها. عنده واحد الضرب اختار حكم صالح هكا في الطابله شفالها كانت نضربك. بطني تالمو كان يضرب فيا كان يضرب عنده صباط يا سيد مكريزي. مش صالح قريب مات ولا حمار صالح. انا protège protège خو. يا انا اختارك ثنيت انا في l'école شفالها يا خو وقتاش كنت دائما انا ما ندخلش نقرا ومن بعد كيفاش نولي نقرا كي انا déjà كي قضينا هو نفرح. oui خويا شرب ما يشربش كاع زوج جواك على الحراف لاعب يشرب مروكي دزيري معليش كاع ماشي المعلومة منا هذا مروكي ولا دزيري؟ تاعنا déjà طواجن هادو ديالنا. هذا واسمو طاجين اللحم، هذا اللحم الحلو. صالح يعني شفا خطره حكموا حامين الزرقوا بالضبط في الكوانه، قلت له مرة ما دخلت trimestre كاع يا اخ، من بعد دخلت. شبيه حبيبنا يا اخو؟ شبيه خو وجهه هذا اللي تصور معك دوك. شبيك خو؟ شبيه وجهك يا خو؟ وجهك خالد يا خالد. لا بالعقل بالعقل خو، ما عليك. شدوا منا صهيب، شدوا منا. اصبر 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 بالعقل. اعطيني شوية ريحه خو، شوية ريحه. عنده السكر، عنده السكر. وش بيه علاه؟ وش بيه وجهك خونا نتايا؟ وش بيه وجهه؟ انت اللي تصورت معاه هذا. واش عندك؟ ولا serveur، وين راه serveur؟ مش كاين. يكون خالي واش عنده؟ يكون سرتو له، وسرتو له، وسرتو في الماكلة. اصبر اصبر. لا خويا هو الماكلة على باش شد له راسو صحيح، شد له راسو. خويا نشوف ما في يدي. دي حساسية على بالك، حساسية هذه. بالعقل ما تقلقش، بالعقل. انا مقلق، تفوني كيف؟ راك جاي كذا بدون نتايا. شكون جاب لك المال؟ شكون جاب لك المال؟ ما نعرفش شكون. واش درتو في المال؟ جبت لنا المال. خويا واش داروا لنا؟ خويا واش داروا لنا؟ بالعقل بالعقل. عيط عيط les pompiers خونا. بالعقل هاي. هاي شوف شد له راسهم. شو جاب؟ خويا اصبر شوف. شد له راسو، شد. لا لا عيطوا l'ambulance خونا. شكون جاب لك المرض؟ ما فهمتش. شكون جاب لك المرض؟ روح خونا يا حم بابا، انت تاني. روح يا حم بابا. ما هو جاب لك المرض؟ لا ما واش يهضر normal، خلاص روح من نهضر معاك الاخر. روح روح. اي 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 accrochage بين الزهير وال serveur. خاوتي نقول لكم راه معول عليه. سيرتو سي الحاج، عطونا ريحه مدام، عطونا ريحه، عطينا ريحه يرحم بابك. ديروا له شو صاير، عطيني شو نعيط ولا عيطوا ولا شوفوا واش تاني. ريحوا معليش، ريحي مدام، ما تقلقيش. اقعدوا اقعدوا اقعدي تشوف. مليح هضر معايا. وديك لينا احنا هذه الماكلة خوله وشنو؟ ها؟ خلاص والله عيط ال cuisinier ولا ال serveur، عيط له تشوف، عيط له. والله ما على بالي، عم بالك ضغط على بالك، راني حاس حاجة انا تاني منها. انت cuisinier عم بالك بلي كلينا ماكله وحده يا خو. خلاص خلاص عيط لل serveur هذاك شو، عيط له. بالعقل بالعقل. روح عيط له خو، روح عيط له الله يسترك خو. ودي روح، هذا ما نحب كاع نشوفه. روح خويا، روح الله يرضى عليك. روح. شكون يسامحك؟ ودي روح. خويا روح. اسمع الصوت فيه ولا وشنو؟ بالك هو جاب لنا الواحد. هو جا شاد، بالك هو جاب لنا. كلمة قدرات. انا راح نمشي. بالعقل الحاج، روح. روح شاد. حبيت ترهجنا، هرجتوا الناس. عبد الحق قسما بالله بابا يا واسمك روح. سخانه فيا، سخانه. خلاص ما تقلقش الحاج. زهير شوف لي هنا يرحم بابك، شوف لي. خويا عيط، تعيش عيط لها. وإذا تخرج لك ثاني زهير على بالك. هاو تشوف تليفون، عطيلو عطيلو، امسح امسح. به والو، وشنو هادي؟ هادي وشنو؟ هادي وشنو؟ شو حصلها فينا؟ روح روح واسمك روح. شو الخزرة شو الخزرة؟ راح يتيريه بواحد الركلة في الاخر يا خويا زهير. ربي يعيشك ويعيش لك طفيلة ويشافيها ان شاء الله. وحنا نقولوا لك ما هي غير عرض اسطوري. شكون هذا؟ بن عياش. واش درنا له؟ caméra cachée. ايه قال هيك. اطلو اطلو. اسمع اسمع، الحق حتى لعندكم قريب جا الكاميرا. السلام عليكم. هادو شكون هادو؟ هادو شكون؟ الله يبارك. زهير يرحم بابك، واش رايك في التوام؟ والله غير كي تبدلوا هذا واش به هذا؟ ليك هذا وانت قاعد روح لينا بصح. زهير واش به؟ يديك هاي مليحة. حق الله. واش رايك في ال serveur ثاني؟ يا ودي هذا اللي واعر الحاجة. واعر. عطونا applaudissements على زهير. الحراش هذا العام طلع ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ça fait plaisir ça fait plaisir. يا ودي المشكل تاعي ما ديتهاش كاع فيك. وجاي producteur publicité وجاي. دوك يجي ربيعي دارها بك ربيعي. واش تقول الكلمة الاخرى للمشاهدين وقناة الوطنية؟ اخويا واش حبيت نقول لكم صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا ويعطيكم الصحة وعبد الحق تاعي والله ما حنسمحها لك. معليش دنيا واخرى دنيا. عطونا applaudissements على زهير. خويا انت الكبير. جيبوا صالح. جابوني اليوم يا انا داروها بيا، يا مع تالي كانوا كاميرا مخفية. واي اي يا في القعدة شبني عبدو خويا، خرجوا les jumeaux يا انا طفروها فيا. واي اي داروا complices بداو ينقروا فيا، جاني serveur ولا يطبع فيا. اي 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 كيف فهمت الحكاية يا الارض لعبت بيا، استناوني في قناة الوطنية. اي اي اي.